السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك يا رب على حبيبك محمد وآله وصحبه وسلم. ازيكم يا رب تكونوا كلكم في احسن حال. كل سنة وانتم طيبين. وروتين النهارده روتين بقى جديد ان شاء الله، بقى تنظيفات رمضان. وزي ما قلت لكم انا هعمل معاكم بقى تنظيفات بسيطة، لان انا الشقة يعتبر عندي مش عاملاها قبل كده. فهبتدي بقى، عملت اوضة الاطفال هي اللي كانت عندي سايباها، يكاد ما بخشهاش الا بس اعدل السراير واطلع. طبعا كانوا بيذاكروا بقى وقاعدين، ما بقاش لاحقه اخلص واخش واطلعهم والكلام ده، فبسيبهم يخلصوا وتاني يوم تاني يوم يجي يوم تاني ويجر يوم وكده. فدي المكتبه دي انا حطاها ورا الباب الاوضه كده، بس مليانه بقى تراب بقى وكتبهم وحاجاتهم وكراكبهم. فقلت لا، انا افضي كله وانظم واخلي المصاحف اللي هم ايه حاطينها دي، حطيتها لوحدها. وابتديت اشيل كل التراب زي ما انتم شايفين، التراب ده كله ايه متراكم بقى وكده يعني كانت المكتبه مبهدله خالص. فصلت كل الكتب بقى اللي هي بتاعتهم، اللي الكتب الخارجية والقرآن والمصاحف حطيتها على لوحدها، والكتب بتاعتهم اللي هي بتاعت الدروس لوحدها برضو. فايه نظمت لهم الدنيا يعني، لان زي ما انتم شايفين كانوا قلبين كل حاجه على بعضها، وهم برضو ما بيسيبوش حاجه في مكانها. فما يسحبوا كتاب يجيبوا لا ايه الكتب كلها يرموها او يحطوها فوق بعض. ده يحطوا مثلا كتاب على حاجه مش في مكانها والكلام ده. المكتبه روقتها كلها ونضفتها. الضلفه بتاعت المكتبه مقلوعه لسه، ان شاء الله بقى اخلي زوجي يركبها يعني. دي الترابيزه اللي تحت المكتبه بقى انا هشيلها برضو، بس هغير معاكم بقى كمان نظام اوضه الاطفال. طبعا انا لو مغيرتش النظام ما يهدليش بالي، لازم اعمل اي حاجه. يعني شكل الحاجه الثابت بيضايقني. يعني اكيد في ستات بيوت كتير زي. هنا بقى دلوقتي قلت بقى اشيل المفارش الشتوي دي عشان اغسل. طبعا حبه الهدوم اللي اتشالوا من على المفارش اللي اتشالت من على السرير دي عملت كوم هدوم قد كده. فايه شغلت عليها حاطتين وخلصتهم، لاني بدخل مفرش واحد جوه الغساله. يا دوبك خدتها كلها، يعني هي غساله اوتوماتيك بقى. المرتبه دي مش وسخه منهم، لا انا حاولت في مره اغسلها وحطيت عليها ملح ليمون وحاجات كتيره. دي بقعه زيت معرفش جت منين. فاسودت خالص كده المرتبه، كانت طبعا عليها بقع بسيطه، قلبت بغمقان وسودان ساعتها وهي شكلها كده والله. فمش منهم اصلا، لان انا دايما منضفاها. هنا تحت السرير بقى انا شلته. الحاجات اللي تحت السرير دي انا نضفت الاتجاه اللي جوه ده ولمعت تحتيه، وده النص التاني نضفت تحتيه كله كويس السرير. وهنا الحيطه انا بمسحها بقماشه مبلوله بميه بخل كان عندي دوني عامل ريحه حلوه كده، بكلوركس الوان. فالحيطه مش عليها حاجه، بس هي طبعا لسه مدهونه، انا بلمعها كده مكان صوابعهم وايديهم بس لما كانوا قاعدين. تلميعه حلوه. اولا ميه الكاميرا هي اللي مش حلوه، مش مبينه الاضاءه حلو يعني. فهنا بقى انا لمعت الجزء اللي جوه زي ما قلت لكم. حاجات هنا ديت انا حطاها يعني، هي كراكيب بس هي محتاجينها في نفس الوقت. الواحد مش انا يعني مش عايزاها برضو، يعني انا حطاها وفي نفس الوقت مش عايزاها. حلل كتيره بتاعت الجواز او الجواز كبيره ما بسبخش فيها وحاجات من دي يعني. هنا انا مسحت السرير ونضفته وحطيت الشلته دي كده، لان ايه المخده بيسندوها بتقع جوه، بتقع في الحته الفاضيه دي. زي ما انتم شايفين بقى اتجاه السرير كده بالطول كده، والاتجاه التاني كان زيه بالطول. تمام. انا بشرح لكم هنا ده اللي اتجاه السرير بالطول اهو. فانا هغير الاتجاه بتاعه، هتشوفوني هغيره ازاي. هخليه بعرض السرير التاني قصاده كده، بحيث المكان يوسع شويه كده هما داخلين يقعدوا. انا مش عارفه، هي الاوضه واسعه بس انا عايزاها تبقى يعني احط سجاده بدل ما انا بحطها في النص. هنا بيبهدلوا الدنيا بقى، يتحركوا تتحرك، يقعدوا تتلم، يعني حاجه كده، حاجه تتعب الاعصاب. فقلت لا ما بديهاش بقى. بصوا المره اللي كانت هنا وقعت بقى، وجنب الحيطان مكان ما كانوا بيقعدوا بصوا ايديهم بقى والعلامات غامقه كده. فقلت ايه هخليها تبرق دلوقتي وانضفها. تحت السرير ده بس تحتيه سجاد مغسول طبعا ببقى شايلاه. ما بستخدم اللي بستخدمه. في حاجات بستخدمهاش يعني ممكن تقعد ما طلعهاش كتير يعني. تمام بقى. تحت السرير زي ما انتم شايفين في تراب بقى ومطرب ناحيه بعيد عن السجاد. طبعا انا حاطه اكياس في السجاد عشان ما يتطربش من الفتحات بتاعته او يخش له تراب وكده. هنضف بقى تحتيه برضو نفس النظام، اكنس كنسه كويسه كده ولمع. ده شغل بسيط. انا عامله الاوضه دي في دخلة الشتاء، بس من اول دخلة الشتاء يعتبر ما اتعملتش تاني لاني ما قدرتش اشيلها. وبقى زي ما قلت لكم عيالي بيقعدوا فيها. اطلعوا يا ولاد اقعدوا بره، يقول لي احنا عندنا واجبات، لا احنا هنقعد هنا، ما اعرفش هننام، لا ما اعرفش ايه. اعدل السراير واكنس كنسه خفيفه واطلع. فبالتالي الاوضه كانت محتاجه تنظيف عميق يعني. تمام. فهنا بقى ورا السرير عايز بقى ايه، طبعا ببتدي هنا اظبط الدنيا.
يعني هجيب الاتجاه كده زي ما انتم ورا شايفين، السرير، وبعدين يعني عايز المع الحيطه. تنظيفه حلوه. لازم شايفين من الركنه، من ركنه السرير عامله علامه سمراء ازاي على الارض. فطبعا انا مسكت هنا المقشه بشويه اريال ونضفته، بس ما صورتش. هنا بقى الحيطه برضو حطيت ميه بكلوريكس الوان بتاع دوت، بخل بصابون سايل، وابتديت المع الحيطه برضو بالقماشه كده ونشفها بقماشه نظيفه. يعني انا لازم بعد ما لمعتها نشفتها بالقماشه النظيفه. شغل رمضان يا جماعة، شغل شعبان وتنظيفات رمضان تخلص في شعبان. يعني يا رب كلنا كده يعني. رمضان بالنسبة لنا دوت يعني ما نضيعهوش. فان شاء الله ان شاء الله اللي وراها حاجة تخلصها بسرعة بسرعة في شعبان، وفي نفس الوقت تغتنم برضو حسنات شعبان. يعني شعبان فيه حسنات وعملنا بتترفع يومين على الله. فخلصي كل اللي عندك. يعني انا عن نفسي بحب اخلص حاجتي في رمضان في شعبان وفي رمضان. بيبقى تلميع بسيط خالص في الشقة، تلميع بسيط. يعني مش هعمل بعد مثلا بعمل اوضه اوضه كده وخلاص، لكن مش بهدى بقى تنظيف سيراميك وحيطان ونقلب الدنيا ونضيع الايام الاخيره في شهر رمضان، ليالي القدر والحاجات دي فيها ثواب عظيم. فان شاء الله كلنا نخلص كده واللي ورانا ونتشجع كده. انا عملت اوضه الاطفال اهي، فاضل لي اوضه النوم ان شاء الله معاكم، والصالون بالصاله هعملهم ان شاء الله. هنا كنت فرشت الاوضه بوريها لكم. والمطبخ عندي عاملاه في اخر رجب ونضيف زي الفل. هعمل بس برضو فيه تعديلات كده، يعني هنحط مفارش رمضان ونظبط كده ونعمل جو رمضان ان شاء الله. بس ان شاء الله يعني كل واحده فينا تغتنم الفرصه ما تضيعهاش، وكل سنه وانتم طيبين يا رب. ولو انت جديده في قناتي ما تنسيش تعمل لايك واشتراك في القناه. يا رب تعجبك الفيديوهات بتاعتي، او اللي بيشوف قناتي تعجبكم الفيديوهات ان شاء الله باذن الله تعالى. هنا بقى انا اوريكم انا لمعت الدولاب ونضفت كل حاجه. هنا ده كولمان انا حاطاه في العلبه بتاعته، وهنا دي ميه اللي فوق دي، وده مخدات ما بستعملهاش، ودي غساله بتاعت الاطفال كانت عندي من زمان وشغاله بس ما بستخدمهاش، مش عارفه احطها فين بصراحه. هنا بوريكم بقى ان انا لسه هحط الستاره هنا على الشباك. هي الاوضه دي دايما على منور وتحس ان هي مظلمه. هنا المكتبه نضفتها. المكتبه بصوا انا كنت حاطاها وربما ما رضيتش احطها ما بين السراير، قلت اسيبها كده. ودي الضلفه بتاعتها هخلي زوجي ان شاء الله يركبها معاكم. ودي ترابيزه كده عندي زياده حطيتها ورا الباب. وهنا المكتبه اهي. بصوا شكل السيراميك بيبرق بقى. انا بحب شكل السيراميك كده. لسه هحط له سجاده طبعا. الاوضه في سجاده هحطها لها. هنا انا بحبش احط الدباديب بوشها. بصوا انا دايما احطها بظهرها. حتى الدبدوب ده بنتي اللي لسه حطاه. ولا الكمبيوتر طبعا بيشغلوه بقى في الاجازه والكلام ده. فبس كده لسه غير الملايات. طبعا عيالي مش عايزين الملايات دي، قالوا لنا حط لنا ملايات تانية. فلسه بقى اشيل لهم الملايات واحط السجاده وخلاص. ان شاء الله يا رب روتيني النهارده يكون مشجع لكل واحده كده. قومي اتنشطي انت كمان، خلصي كل اللي وراكي، والله العظيم باذن الله ربنا يفتح عليكي بذكر الله طبعا. وبنيه ان انت تخلصي عشان تبقي في رمضان فاضيه للطاعه، لطاعه ربنا والعباده باذن الله تعالى. كل سنه وانتم طيبين. هنا بقى انا دخلت كنت عملت صينيه كيكه كده. كنا اتغدينا من بدري طبعا، وايه قلت اعمل صينيه كيكه كده. وعملت كوبايتين شاي ليا انا وزوجي، وكوبايه شاي بلبن للبنات. وقطعت بقى الكيكه وخدت منها بره، لان انا كنت فعلا في اليوم ده قلت بقى خلاص بقى اريح. لان انا بصحى من بدري جدا، بصحى من الساعه يعني بعد اذان الفجر بحاجات بسيطه، اصلي الفجر كده وابتدي اصحي بناتي عشان ينزلوا المدرسه. وبقوم بقى افضل قاعده الفتره دي كلها. لو ورايا حاجه بعملها، بعمل شقه، بنظف، بنشر غسيل، بحط حطت غسيل وانشرها كتير، لان على طول لبس الشتوي زي ما انتوا عارفين بيبقى هو اكتر في السبت، على طول بيبقى مليان يعني. بس كده. هنا كنت عامله صينيه كيكه زي ما انتوا شايفينها. قلت بقى نختم الفيديو معاكم بحاجه كده حلوه. طبعا انا لسه المطبخ هحط حاجه على الرخامه دي، بحس ان هي ميتها وحشه جدا حتى في تصوير الفيديو. فان شاء الله هجيب لها ستيكر حلو كده واحطه عليها، الحراري دوت باذن الله تعالى. معلش سامحوني عندي برد. وبس هحط مفارش رمضان كده، والمطبخ هلمعه بس تلميعه بسيطه لان هو نظيف. كنت عامله سيراميك كله زي ما قلت لكم. ده اهم حاجه عندي الدنيا كلها. المطبخ اهم من الشقه بصراحه. هنا بوريكم الكيكه مرتفعه وحلوه ازاي. كان طعمها حلو فعلا، كنت عاملاها حلو قوي. وبس بقى اطلع اشرب الشاي مع زوجي كده واقعد مع عيالي. وده الروتين بتاع رمضان، واشوفكم على خير ان شاء الله. روتينات رمضان وتنظيفات رمضان. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.